السلام عليكم اخوان، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. هذا يوم جديد وفيديو جديد، ما شاء الله فاتحين المخاليف الحمر، ذني التور. بعد شنو وياهن؟ هذا الابيض شوفوا واضح قدامكم، خبلات عبالك غراب وياهم. يعني هذا الابيض تشوفوه واضح، ابيض مصبر. انا كان مهزومات صار تقريبا 3 4 ساعات، هسه جني باعوا ما قبل يحطون وياها واحد غريب ابيض تشوفوه، اي واضح هذا الابيض، ما اعرف ابيض مصبغ بنفسجي من التك جنح وياهن جنحين وموتن وراهن، عبالك وياهن صقار نسر، عبالك وياهن فشي ياكلهن. تخبله من عنده اخوان، تخبله من عنده. ما شاء الله. هذا يزمن داير بس ما يحطه، ما بخلصهم فصلهم بعد ما شاء الله بالساعة ونص الطيارات كنت يحطهم، بس يحط الرافل الاسود، الرافل الاسود بس يحطن كلهن وراهن ان شاء الله. حطن معروف ها هم راح ما تقتنعتهم وياهن دا ينسحل. انا دا اقتل طيوري، اقتل طيور العالم. زين ما اعرف من هذا كان انه بالهزيمة جابنا وياهن، والعدد ما شاء الله كامل مالتهم ما منقص يعني كل شيء. حيطلع غير يطلع عدي، انا كلب وياهن. اخوان كلب وياهن غير يطلع ويخلصنا. ما ادري يعرفني طيره، ما ادري يعرفه. شو عبالك واحد خارح انه كل يومين طيران راحت، لو فوقاهن لو وراهن، اني يتخبله من عند. انا قاعد ان انا دا اضحك على هيك شغله. خبله من عنده بابا. ما دي يثبتن ما شاء الله اخوان، الطيور جابنا هنا فوقها وما دي يثبتن. هسه ما يخالف، هسه انت جبتيه ما يخالف عمي، جزاك الله خير. نزلي نزلي خلي اللزمه الغريب ويروح، او نزلي خلي يطلع الغريب يروح، والله يا مرت اللخ طيرين براحتك. زين ها هم صعدت بي، هم حد كتلة بعد. هذا حال الحمو. طبعا هسه حسبتهن من عبالي العدد كامل، لا العدد مو كامل، 31 طيرة و35 فحل. ما ادري يبينا لان ال4000 حل زيادة، ما ادري يبينا. يا ريت احد من الاخوة يشوف لنا طريقة. خبلني ما اعرف، كل فحل زاوج طيرتين ذني زيادة، ما ادري يبين عندي، ما اعرف خبلني. هذا الغلط من البداية يا اخوان. شنو الغلط مالتي من البداية؟ الغلط مالتي من البداية جبتهن يعني جمعتهن 51 فحل، جمعت ان ذني 51 طيارة خليتهن وياهن سوء. زين شي يصعد شي. شوف اخوان وين صارت، واضحة عاد تشوفون، راحت على منطقة الكاظمية، راحت قبل على الكاظمية واخترعت، اخترعت من طب ولا والله ما راحت بالجنحين ما شاء الله. زين فهذا غلط مالتي، لان انا المفروض اجيب 25 فحل اخليها بذاك البرج ام الحلة، ذاك البرج ام الحلة اخليها 25 فحل يزوجن يكملن تمام، ياهل يزوج اجيبه احوله هنا. هذا المفروض الصحيح، بس وراها يلا فكرت بيها شلون راح اعرف هذا من هذا، ورا ما طبقت واكو بيهن بيضا. فبعد تعرفون اخوان مو مال افردهن، لانه هذني هاي اللي تبيض ما تلخ فوقها وهي مخلفه، يا اما تقطع بيض يا اما يصير عندها نقص. زين، نقص جناحها يا شوف شنو. هسه هاي معوجة، هاي مشي على احمر، مشي على احمر. هاي الطيرة معوجة، لو بيها بيضة لو بيضة ما اعرف. جني طيور. ما تثبت. هسه هو انت غير عندك احساس وتطلع يا اخي، اطلع، والله ما اريد لازم اطلع، انا اريد اتونس اذا ما علي مشان. الحمد لله رب العالمين. وياها تقول عباك وليف، تقول عبالك وليفهن. يابا اطلع ما يطلع، يابا نزلي انت نزلي ما ينزل. هاي تجي هيك قشمريات، قشمريات تجي فوق السطح تسلم علينا وتروح. طبعا هذا الطير بس لا مال فكه، مبين ما شاء الله يطير عدل وياهن، يعني ما لا طلع ولا عافن، مبين ظاهر طير مال فكه طيار، يعني يطير طيارة، يطير يعني يطير ساعة ساعتين ما يهمه. وإذا لو طير من ذني تعبانات ومطاير ما يقيش وياهن، ما يقيش وياهن هيك. تجي جنحين وتروح جنحين، تكفخ جنحين وتروح جنحين ما شاء الله. وانا وياها. اخوان لا تنسونا بالدعم، لايكات والاعجابات، تعاليقكم الحلوة. وهاي بعون همين راحة بالجنة بسرعة، ما يرقدن، ما تركض الطيور، ما قاعد تركض سبحان الله. هذا شنو ذاك؟ على الاسود مع الاحمر مع كم واحدة. حطي ما تحط، اطلع انت الغريب خليه يرجعني يروح باللازمة يربعن معاكم يعني يطلع. اخواني شوية وراجعكم. ايه اخوان حطنا طيور مثل ما قلت لكم، طير طيار، هذا طير اخوان، هذا طير تشوفوا يمكن طيارة فحل. هذا طير اللي غاد نقدر نشوفه. هسه ان شاء الله اذا قدرت الزمه وارجع اصور. ايه اخوان رجعنا وياكم. طبعا صار لي يومين ثلاثة مهضوم، وتعرفون ليش مهضوم، ما يحتاج اقول لكم. ادا اصور والله مالي واحد فد نوب، يعني يجي روحي مقبوضة. الحمد لله على كل حال، الله يعوضنا ان شاء الله بالاحسن. هاي ما شاء الله اليوم شلت الشبكة، هذا مكانها بعد التحديد مالتها، التحديد شلتها خليتها جوا بالمحمية هناك. وذني حبريات ان شاء الله كملنا الطبقة مالتها. ذني فوق همينة طبقت هنا همينة ما شاء الله. قافلات كلها قافلات، بس ما اعرف ليش قاعد تبين بالفيديو. ما شاء الله هاي زوج، هنا زوج. ما تعرفون الطبقة مالتي كلها فاتحة على الطخ، يطلع عندي شيء مميز بإذن الله. هذا من الطبقة. هنا شنو عندنا؟ بينت عندكم؟ شنو تك؟ لا شنو تك؟ هنا تك تك. هذا طيرة، يعني بعد ما أعرف، طيرة طالعة ما عندي تك هنا، كلهم كاملات. المهم انا هاي باقة تنفتح، ما اعرف احط لها فد شي اوقفها بيه. شنو احط لها؟ شنو احط لها؟ شنو احط لها؟ شنو موقع هيا سرنجة. هاي باب ما تنسد عندك، ايش تسوي لها؟ تضغطها بس ما تكسرها، تضغطها بس انسدت. لاني هنا عندنا شنو؟ خاصات ما شاء الله. يطلع التصوير واضح ترى، بيقعد لازم. شوفوا اخوان، انا هسه خليت فحل بوحده، هذا عربي، هذا هنا فحل بوحده. هسه حاطلع طيارة ان شاء الله. هنا طير فحل، فحل كلش نحس، هذا الفحل كلش نحس، انحس طير شفت الغير، يعني شفت انحس من عنده. بعد صار له 3 ايام هنا بوحده، وهي هاي طيرته طبعا جبتها وياها، طيرته قاتل الاخير، هاي طيرته انحس طير، لا يتفارق لا يناغي لا ابد. حطيته ويا الفحل ما يفيد، جبته هنا أنا ما يفيد، مو يمه الموضوع اصلا. زين هاي هنا طيرة فحل. هاي هنا بس فحل، لسه حطيته هنا بس فحل. هاي حطه طيرة عندي باذنجان احاول اطلعهم، بس صار نقص بالخانات، بس اطلع ادخل اكمل الخانات. هسه كملنا الخانات الحمد لله اشكر. هسه هنا عندنا فحلين، هنا جوا فحل، 3 فحل، لازم نختار 3 طوائع، لازم نختار 3 طوائع. هنا ولا طيارة عندنا، هنا بس مستورد خليت مال لازم ويانا، هذا الزاجل مال لازم. هذا الفحل العراقي الابيض، اليوم يوم اهل الحيل الحمر، ما يعرفون الحيل، الحيل حيل حيل جواهن حيل. واضحة ولا لا؟ وضحت. حيل حيل حيل، شوفوا اخوان، حيل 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 حيل، هناك حيل، هناك حيل، هاي جدتي حيل، كله حيل، وشي يطب بشي، وكل ضخوق لا يطيح. اخوان هنا يعني طير طواير ما شاء الله. هاي واحدة راح اطبقها، هاي الثانية راح اطبقها، هاي شاك بيها والله، يعني مو مال طبقة، بس شو تسوي؟ ماكو طواير بالسوق والله ماكو. اخوان اذا اكو هيك طواير هيك لابقة حبري لابقة مثل هاي اشتري اخوان، ايش قد ما عندك، 3 4 اشتري، 10 اشتري، مو مشكلة، لاني نقص طواير والله صار. شوف هسه هاي قافلة بس فيها مريضة سوف ما تنطبق، هاي قافلة سوف ذني ما ينطبقن، هاي شوية ما اعرف ايش فيها، بس ذني ما شاء الله دي اصعدهم فوق عاليات، يعني ان شاء الله ما بيهن شيء، ذني ان شاء الله راح نطبقهم حتى نكمل الجو عندنا الخانات ان شاء الله باذن الله. جوا عندي 68 خانة، وهنا أنا عندي 10، يعني صار 78. إن شاء الله التوفيق من الله سبحانه وتعالى، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا به. نشوف ايش كم فرخة راح تطلع عنا إن شاء الله حتى نخرجهم. طبعا إن شاء الله بإذن الله سبحانه وتعالى لا طلعت فرخات عندنا تعال نسوي لكم، يا أما ما أعرف أنا بعد، أنتم همينة وياي يعني، همينة كتبونا. هذا قفص عندي مال صغار، وهذا اللي بصفه قفص، لأن القفصين يكفن بال 120 130 طير، لأن القفصين إذا افتحن واحد على الآخر. هذني اخوان الصغار، ايش راح اسوي لهم؟ ذني اللي حيطلعون ان شاء الله الجدد الصغار، ايش راح اسوي؟ راح اطبق ذني وياهم ذني الشادات. اخوان ذني ما شاء الله ما ادري يعني يطبن للكاظم، الكاظمية دي يطبن. ليش يطبن للكاظمية؟ دي يروحون بالعرق، يعني ما شاء الله عبرن الشط، يعني موضوع الشط عبروه. هذني طيرة المخاليف مالاتي، هذني ما عبرن الشط اخوان، كلهن ما عبرن الشط. ليش؟ ذني تخريج صيفي، هذني تخريج شتوي. هسه يجي واحد يقول لي ما له علاقة شتوي وصيفي، لا اخوي، انا هسه حسب تجربتي وحسب سطحي وحسب اللي عرفته بهذا السطح اللي هسه اني بيه، اني خرجت وجبة بالصيف هنا 150 فرخة، 150 صفت من عندها 90. اخوان اللي متابعيني يعرفون زين، صفت من عندهن 90، ما عدا الارافل، لا تباوع على الارافل، هسه فاتح الارافل وياهم، ما عدا الارافل 90. زين القصد عمك زرق ما شاء الله، عمك زرق. ما هو هذا بالغيرة؟ لا شنو؟ استعلاء انت وياي؟ استعلاء؟ استعلاء انت وياي؟ ما انا ادري بيها طيرة، شلون صارت؟ ما ادري بيها مخلفة هي واخوتها، اخوها كان فحل مات، وقت هي رجعانة كانت. بس حطوا لنا حطوا العلاج، شفته قام يتفارق. تعال انت وياي؟ ما احط ظني ظني هناك اعرفه فحل، هناك يطلع طيارة. اخوان ذني الرمانيات منبع اللي يريدهن، يريدهن موجودات. هذا فحل والطيارة اخته، طيارته اخته. 4 وعدوني عليها، مو 3 المرة، 4 ولا واحد جاء عليها، مع علم سعرهم كلش مناسب، سعرهم 25,000، يعني ما ضارب بالعالي يعني. وخواتم بالسوق، هاي الطيارة خواتم بالسوق كلها ب40 و35. هاي الطيارة ما شاء الله، هاي طيارته ما بيهن يعني، كله لابخ للأخير. هاي الطيارة، هذا الفحل. زين يريد يراسلني او يخابرني، رقمي بالمنشور بالقناة. شوفوا اخوان جماعة الحيل، وانا قال الحيل مطير. اصحي عاد. ايه يا عيني. باقت طيور من هنا، باقت 3 طيور ما حيرجع عنهم، بني 3 حيرجع عنهم. تشوفون انتم؟ لا إيه، هذا شنو بعد؟ هذا بس انه طيور راح بعيد ما تبين. المهم اخوان، فهاي ان شاء الله طابقين احنا 78 خانة، من ضمن ذني 78 شنو عندنا 78 بين؟ نياشين تعرفون انتم ارافل الاسود، وهنا انا همين عندي زوج ما شاء الله ارافل الاسود. زين اكو بهن هوايه والله من بيضه، هوايه بالخانات من بيضه، لان هنا كل شيء ما بيض بعد، لان ما طبقتهن صار يومين هيك 3 طبقتهن، ما صار لي هوايه. اكو بهن هسه يلا حاط طواير عليهن 3 ازواج. انا كنت ناوي اطبقهن كلهن سوا، بس ذني الخانات فكرت بيها. احنا كنا جاي هاي الخانات انا بقيت للحمر ازوج بيهن، الحمر اللي مزاوج اللي ما هاي، الحمد لله الحمر زوج اكو بيهن، الباقيات ما ادري بينن والله بصراحه. لان قلت لكم الغلط اللي احنا غلطناه ما اريد احد يغلط فيه، الغلط اللي غلطناه احنا وما اريد احد يغلط فيه. لان البرجين اول ما جبنا طواير سويناهن طيره فحل 50 ب50 وذبيناهن. هاي شنو؟ هاي شنو استاذ علاء؟ استاذ علاء انت وياي؟ لا. هذا الارفلي بلاش لزمته قبل 3 ايام، ثاني يوم اللعبة، ثاني يوم الهضيمة، شو طلع فحل. جاني فحل حلقة مشقوق، طلع فحل مو طيرة. كان هو شنو الموضوع يا معودين؟ اتخبر وانا اكو فحل هيك ضعفاته. ادري يا ناس يا عالم، شنو ما تعطون اكل؟ وما تعطون اكل. المهم اخوان، شوف الحيل، شوف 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 شوف، كله شرايط حيل، شرايط شرايط شرايط. wow wow اتضح عاد. wow، فرج سعلات، فرج فرج سعلات. هني هنا، ذيك قدامها، وهني هنا، وهاي هنا، كله حيل، كله حيل. اصغر طير بيهن 3 سنين، الصغير هني مالتنا الصغير ماكو 3 سنين. ويقولوا لي ليش ما تطير؟ شو طير؟ هو 4 سنين. انا عندي مخاليف مخلف، وين؟ 4 سنين وين؟ شو فرق عمي؟ يعني انت عينا انت تجيب واحد طفل طفل طفل، يعني عمره 6 سنين 7 سنين، قاعد تمشيه ويا واحد عمره 35 سنة، يا هل يفهم اكثر ويا هل يندل اكثر؟ اكيد ابو 35 عمي. مو يقول ليش ما تخابط وياهم؟ غير تجرى الطيور وتروح. والطير مالتهم ما يطير عدل، يعني ما يطير بعقل، حشد السامع، يطير بدون وعي. هاك بعد فرج ساعة، فرج فرج فرج. بابا شلون تفر، بعد شلون تفر. هذا من الكتل اخوان. شوف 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 شوف، كتل كتل. اوه، بعد الفرة مالتها، بعد الفرة مالتها، بعد الفرة، بعد الفرة. هاي ليش تفر هيك؟ تعرفون ليش تفر هيك؟ هاي من الكتل. تيجي واحد يقول لي وين اكو واحد يقتل الطيارة؟ لا، يقتلوها قتلوها. ويقولوا لي زين، قالوا لي انطبوا دب عليها لو وصلت تخوف ويقتلوها هيك على وجوهها، خلي الطير يخاف يموت، يقوم يموت. زين اخوان، لا تنسونا بالدعم، اللايكات والاعجاب والاشتراك بالقناة وتعليقاتكم الحلوة. ان شاء الله الاخوان ما يقصرون. والله اخوان مرات ما يصير عندي وقت اجاوب على التعليقات، اعذرونا اللي ما جاوبه. هذا يسافر مكيف، عبالك هو مطير مخلف وبدون صفير هو دي يطير. هو انت غير كاتله بالصونده، بالصونده كاتله، وين ما يوجعه كاتله كتل. اي اخوان، فهنا لاني ان شاء الله راح اطلعهن، هم اللي يريدهن خلي يراسلني. طبعا ذني دولار بالسوق تعرفون، لان كلهن شكل واحد وهذا الشكل، هذا الشكل. كم فحل والله؟ خلينا نحسب لكم: 2، 4، 6، 8، 10، 12، 14. وين تطلع يا حبيبي؟ 14 طير اخوان، كلهم شكل واحد. طواير ما عندي، ما عندي طواير. ها ثاني العلوانيات من راح اطلعها اللي يريدها. هاي واحدة، هاي الثانية، وهاي الثالثة. ثاني لأنه زادا اخوان، لأنه زادا اللي حطلعها، ولا أنا ما أطلع من عندنا العلوانيات. طواير ما عندي في العدد، لين زادت فطلعها. إن شاء الله من اللي يريدهن خليه يراسلني أو يخابرني، يخابرني أفضل، لأن مرات مو كل وقت عندي إنترنت. صارت ملحمة اخوان مال حيل، ملحمة ملحمة، وما حد مطير مخلف. ليش ما حد يطير مخلف؟ لان كلها حيل. هاي تجيبه منا وذيك تروح توديه منا، ذيك توديه منا. هاك واحد، تفضل سعد، تفضل تفضل. هذا مطير هنا، ذاك بصفه ورا باعوها مطير، تشوفوهم. وذيك الطيور اللي قدام من عندنا راحت قبل، كل حيل دق. كله اخبط واخرط. هذا المخلب شي حططه هسه ذا الطيره، شي حططه تصير صينية بالسماء. وهذا يجي ابو الحايل يشلب بيه، وذاك الاخ ابو الحايل يشلب بيه، يظل يقوم يطلع من جوقه يطب بجوقه، يطلع من كومة يطب بكومه، وهكذا. اخواني، لهنا وصلنا نهاية المقطع، ان شاء الله نشوفكم بمقطع ثاني. ومثل ما قلت لكم، اعذرونا عن الانقطاع هاي اليومين ثلاثة بسبب الهضيمة اللي هضمها العراق، وان شاء الله جاي بعد احسن، وان شاء الله يعوضوها. مع السلامة اخوان.